السلام عليكم، أهلا بكم في قناة تحليلاتكم. في الفترة الأخيرة من أرقام قياسية لأرقام تاريخية لمحمد صلاح، والنهاردة معنا رقم تاريخي جديد ينتظر محمد صلاح طبعا في مباراة ليفربول النهاردة مع ليستر سيتي، وهو تخطي طبعا أسطورة مانشستر يونايتد ديفيد بيكهام. هقول لكم على تفاصيل الخبر، بس في البداية لو من داعمين وعشاق محمد صلاح اعملوا اعجاب للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. النهارده طبعا يا جماعة محمد صلاح على خطوة واحدة طبعا من تسجيل وتحطيم رقم تاريخي جديد طبعا ليه في البريمير ليج الدوري الانجليزي الممتاز، وهو اذا سجل النهارده محمد صلاح هدف وحيد فقط في مرمى ليستر سيتي، شباك ليستر سيتي، هيكون وصل للهدف رقم 100 في الدوري الانجليزي على ملعب الانفيلد. يعني هيكون سجل 100 هدف في البريمير ليج على ملعب الانفيلد، مش كمان في البريمير ليج بوجه عام، لا ده بالتحديد على ملعب الانفيلد، وده رقم قياسي جديد يحسب محمد صلاح. الرقم القياسي الثاني اللي ينتظر محمد صلاح النهارده وان شاء الله باذن الله يقدر يحققه طبعا في مباراته مع ليستر سيتي. ايه يحققه ده؟ ايه لغه عربيه فصحى يعني اللي يقدر يحرزه النهارده باذن الله مع ليستر سيتي، وهو لو صنع هدف، لو صنع تمريرة حاسمة برضه هيوصل لرقم قياسي جديد، وهو 81 صناعة هدف طبعا في الدوري الانجليزي، ويتخطى بالهدف ده طبعا او بالصناعة دي هيتخطى اسطورة مانشستر يونايتد زي ما قلنا ديفيد بيكهام اللي صنع مع مانشستر يونايتد 80 تمريرة حاسمة اللي هي 80 طبعا هدف. دي ارقام قياسية. ايضا محمد صلاح النهارده لو سجل هدف طبعا زي ما قلنا هيبقى سجل 103 هدف مع الريس طبعا في مختلف البطولات، طبعا في المركز السادس في قائمة أكثر اللاعبين صناعة الأهداف مع الريس. يعني النهارده بإذن الله محمد صلاح لو سجل هدف هيبقى عنده 100 هدف على ملعب الأنفيلد في الدوري الإنجليزي، لو صنع هدف هيبقى عنده 81 تمريرة حاسمة يتخطى بها ديفيد بيكهام أسطورة مانشستر يونايتد. أيضا لو صنع التمريرة زي ما قلنا هيوصل للتمريرة رقم 103 طبعا في مختلف البطولات ليصل للمركز السادس في قائمة أكثر اللاعبين صناعة للأهداف مع ليفربول الإنجليزي. دي أرقام يا جماعة تتحدث عن نفسها ما شاء الله. زي ما قلنا يا جماعة 100% مليون المية انتظروا محمد صلاح بطل الكرة الذهبية في موسم 2025، البالون دور في جيب محمد صلاح موسم 2025. نتمنى التوفيق طبعا لأبو مكة الفرعون المصري الكينج المصري، طبعا لاعبنا المحترم الخلوق في هذه المباراة، زي ما تمنينا له الفوز طبعا والتألق في مباراته الفاتت ضد توتنهام، والحمد لله سجل هدفين. كنا مستنيين ان هو يسجل هدف واحد علشان يحطم الرقم القياسي اللي احنا اتكلمنا عنه في الفيديو اللي فات، ويصنع هدف واحد برضه عشان يحطم الرقم القياسي. هو ما شاء الله بدل الهدف سجل هدفين، بدل التمريرة سجل تمريرتين. ده يا جماعة باختصار كل ما يخص طبعا نجمنا العربي المصري محمد صلاح وتخطي ديفيد بيكهام طبعا، ورقم تاريخي جديد في جعبة محمد صلاح. في النهاية ما تنسوش يا جماعة الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل الجرس علشان يوصلكم كل جديد. كان معكم قناة تحليلاتكم، السلام عليكم.